إخواني الرياضيين أخواتي الرياضيات، تحياتي لكم، سعيد بلقياكم مرة أخرى. اليوم إن شاء الله فيديو جديد، سوف نتكلم عن موضوع جديد. إذا بعدما تكلمنا في الفيديوهات السابقة عن العضلة وتكلمنا عن أنواع العضلات وكذلك عن آليات الانقباض العضلي، اليوم إن شاء الله سوف نتكلم عن موضوع لا يقل أهمية، وهو يعني أنواع الألياف العضلية وكذلك دورها وكذلك طريقة تدريبها. إذا كان يهمكم الموضوع فلا تذهبوا بعيدا، ابقوا معنا حتى نهاية الفيديو إن شاء الله، ستستفيدون الكثير. لا تنسوا أيضا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والضغط على زر الإعجاب. مرحبا بكم معنا من جديد. كما قلنا موضوع اليوم هو موضوع متعلق بالألياف العضلية، دورها وطريقة تدريبها. لكن قبل الخوض في الموضوع دعونا نذكر بما قلناه خلال الفيديوهات السابقة، وقلنا بأن هناك 3 أنواع من العضلات. قلنا بأن هناك عضلات القلب وعضلات المساء والعضلات الهيكلية. هذه الأخيرة العضلات الهيكلية هي موضوع فيديو اليوم، والتي سنتكلم بالخصوص عن الألياف العضلية المكونة لهذه العضلات. إذا قلنا سابقا خلال الفيديو السابق بأن العضلات الهيكلية هي سميت بهذا الاسم نظرا لارتباطها بالعظام. كذلك قلنا بأنها عضلات مخططة، قلنا بأنها عضلات إرادية لأنها تخضع للتحكم الإرادي. وكذلك اليوم سوف نتكلم عن الألياف العضلية المكونة لهذه العضلة. والألياف العضلية الهيكلية فهي من طبيعة الحال تختلف باللون اعتمادا على احتوائها على الميوغلوبين. كذلك ألياف العضلات الهيكلية يمكن القول بأنها تنقبض بسرعات مختلفة اعتمادا على قدرتها على تحرير ثلاثي أدينوزين فوسفات ATP. وكذلك يمكن القول بأن الألياف العضلية العضلات الهيكلية تختلف باختلاف العمليات الأيضية المستخدمة لإنتاج ثلاثي أدينوزين فوسفات ATP. ورابعا يمكن القول بأن العضلات الهيكلية الألياف العضلات الهيكلية أيضا لها القدرة على تحمل، تختلف أيضا في القدرة على تحمل التعب العضلي أيضا. وهذا بس يمكن القول معه بأن الجسم الإنسان يتكون من عدة ألياف التي تشكل النسيج العضلي، وهي 3 أنواع. النوع الأول هو النوع البطيء، ثم النوع السريع، ثم النوع الثالث وهو يحتوي على خليط من الاثنين ويسمى المتوسط. كذلك يمكن القول بأن الإنسان أو البشر ليس لديهم نفس النسبة من الألياف العضلية، لكن هذه نسبة الألياف تختلف من شخص لآخر. وهنا يتدخل العامل الوراثي من طبيعة الحال، الذي يكون له الفضل في تحقيق بعض الأشخاص لنتيجة من التدريب بشكل أسرع، ويكون له الفضل أيضا في تحقيق بعض الأشخاص لإنجازات رياضية بشكل أسرع وبشكل يعني بتفوق كبير. إذا دعونا الآن نتكلم عن الأنواع 3 كل نوع على حدة، كيف يعني دور هذه الألياف وكذلك كيف طريقة تدريبها أيضا. إذا نمر للنوع الأول. النوع الأول يسمى بالألياف البطيئة أو الحمراء. هذا النوع من الألياف هي مسؤولة عن قدرة التحمل وتتعب ببطء، وكذلك ولا تقدم طاقة كبيرة، وتستخدم الأكسجين كمصدر للطاقة من طبيعة الحال ولإنتاج الطاقة. لونها أحمر بسبب وجود كميات أكبر من الميوغلوبين في الدم من طبيعة الحال. أين توجد هذه الألياف؟ نجدها بالأساس في أي عضلة قادرة على العمل لفترة طويلة، مثل عضلات البطات الأرجل أو السمانة أو ليموليم مثلا، فهي تحتوي على نسبة كبيرة من هذه الألياف. كذلك وهي تستخدم هذه الألياف
في النشاطات الطويلة طويلة المدة مثل الجري أو ركوب الدراجات الهوائية مثلا. لتدريب هذه الألياف يجب حمل أوزان خفيفة ولكن بعدات كثيرة. كذلك يمكن استعمال تمارين ساكنة إيزومترية مثلا تمرين البلانك الذي يستعمل لتدريب عضلات البطن، فهو يعني تمرين إيزومتري يعني ساكن إذا أمكن القول. نمر الآن للحديث لتدريب هذه العضلات. ضروري أيضا من ممارسة الكارديو. إذن أي نوع من الكارديو يمكن ممارسته لتدريب هذه الألياف؟ يمكن ممارسة الكارديو اعتمادا على لفترات طويلة وبشدة منخفضة مثل الجري مثلا لمسافة طويلة يعني 10 كيلومترات أو. إذن هذا لتدريب هذه الألياف العضلية. إذن النوع الثاني من الألياف العضلية الهيكلية وتسمى الألياف السريعة أو البيضاء. إذن هذا النوع من الألياف له قدرة على توليد طاقة انفجارية سريعة، لكن هذه الألياف تتعب بسرعة وهي تستخدم الجليكوجين لإنتاج طاقتها. لونها من طبيعة الحال يفتح من النوع الأول بشكل ملحوظ، وهي يعني تستخدم عند في حركات مثل القفز أو الجري السريع مثلا أو. إذن لتدريب هذه الألياف العضلية كيف يجب تدريبها؟ يجب اعتماد على حمل أوزان ثقيلة لتدريب هذه الألياف، كذلك بعدات قليلة. إذن أوزان ثقيلة بعدات قليلة لتدريب الألياف العضلية البيضاء. كذلك يجب اعتماد على الكارديو. إذن أي نوع من الكارديو يناسب تدريب هذه الألياف العضلية. لتدريب هذه الألياف يجب القيام بكارديو ذو المدة قصيرة لكن شدته تكون عالية، مثلا القيام بتمارين الهيت كارديو، يعني القيام بالتمرين ل20 أو 30 ثانية ثم الراحة بعد ذلك ل10 ثواني. أو كذلك يمكن القيام بالتمارين التي يعني تحتوي على قوة أو التي نقوم فيها بقوة انفجارية مثل أرجحة الدمبل مثلا. إذن هذا فيما يخص النوع الثاني. نمر للحديث عن النوع الثالث والذي هو يعني الألياف العضلية المتوسطة. هذا النوع من الألياف هو مزيج بين النوع الأول والثاني من طبيعة الحال، وله القدرة على استخدام يعني الأكسجين والجليكوجين في آن واحد. هذه الألياف تستخدم في النشاطات أثناء القيام بنشاطات التي تتطلب قوة كبيرة وفي نفس الوقت أنها تكون مدتها طويلة. مثال لهذه الأنشطة هو مثلا الصعود على عدة سلالم بشكل يعني متواصل. هذا يعني في مثل هذه الأنشطة تستخدم الألياف المتوسطة. لتدريب الألياف العضلية الهيكلية المتوسطة يجب حمل أوزان متوسطة وعدات متوسطة مع استراحة من 45 ثانية إلى 60 ثانية بين العدات أو بين السلسلات. الكارديو، أي نوع من الكارديو يجب القيام به لتدريب الألياف المتوسطة؟ يجب القيام بنظام الهيت كارديو بفترات أطول، يعني 3 دقائق سريع والراحة لمدة 3 دقائق أيضا، أو ليس الراحة يعني المشي ببطء أيضا، يمكن المشي ببطء عوض 3 دقائق راحة، يعني نقوم ب3 دقائق مشي ببطء. إذا أردنا المقارنة نسبة هذه الألياف العضلية عند الجنسين، عند المرأة والرجل، فسنجد أن المرأة يعني لديها
نسبة عالية من الألياف العضلية البطيئة، تبلغ هذه النسبة 45%، فيما الرجل يعني لديه نسبة عالية من الألياف العضلية السريعة تصل حتى نسبة 65%. إذا لا تستغرب أن تكون المرأة أكثر لديها القدرة تحمل أكبر، ولا تستغربي أيضا أن يكون الرجل لديه قوة أكثر منك. فيما يخص نسبة هذه الألياف فهي يعني تبدأ بعد سن الثلاثينيات، يعني بعد 30 من العمر تبدأ في الانخفاض، وتبدأ يعني نسبة الألياف السريعة والمتوسطة في الانخفاض، فيما يعني تأتي بعد ذلك يأتي انخفاض نسبة الألياف البطيئة بشكل أبطأ من طبيعة الحال من الألياف الأخرى. إذن هذا فيما يخص كانت مقارنة بين نسبة الألياف عند الرجل والمرأة. أثناء الحركة لا يمكن عزل الألياف العضلية عن بعضها البعض، فالعضلة هي تتكون من النوعين، وعند مثلا رفع أي وزن أو يعني بدء بأي نشاط فإن الألياف البطيئة هي التي تكون في المقدمة لتنفيذ المهمة، وعندما تعجز هذه الألياف عن تقديم الطاقة المطلوبة لتنفيذ المهمة فإن الألياف السريعة هي التي تتسلم زمام الأمور وتتم المهمة. إذن فهناك يعني تناسق في العمل الألياف العضلية بجميع أنواعها داخل العضلة. يمكن القول بأن عضلات الجزء السفلي من الجسم تتكون في معظمها من الألياف البطيئة، خصوصا عضلات السمانة أو عضلات البطات كما تسمى أيضا، وهذا ما يفسر بأن عضلات يعني قدرة الأرجل على تحمل المهام اليومية من الصباح وحتى المساء. فيما يخص باقي العضلات الجسم فهي يعني تتكون من النوعين من الألياف، لكن بنسب متفاوتة 60% 40%، إذن بنسب مختلفة. الجدير بالذكر وبالرغم من أن الألياف البطيئة قد تكون أكثر من السريعة في عضلة ما، إلا أن الألياف العضلية السريعة هي التي لديها القدرة على زيادة الحجم العضلي وكذلك تسريع النمو. لذلك وجب علينا أثناء القيام ببرنامج تدريبي التركيز على حمل بأوزان ثقيلة وبعدات قليلة. كذلك يجب التركيز أيضا في البرنامج التدريبي على حمل أوزان خفيفة وبعدات كثيرة، هذا إما في خلال حصة واحدة أو تخصيص يعني حصة أو جلسة كاملة لكل نمط. إذا أتمنى إخواني أخواتي أن ينال هذا الفيديو إعجابكم. إذا كانت لديكم بعض الأسئلة أو اقتراح لبعض المواضيع التي يمكن مناقشتها لا تنسوا تركها أسفل الفيديو في التعليقات، هكذا بهذا الشكل سنكون التفاعل بيننا أكثر. إلى اللقاء إن شاء الله، تحياتي لكم وأضرب لكم موعد خلال الفيديو القادم إن شاء الله.